بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اخواتي وحبايبي دايما مشرفين ومنورين يا حبايبي في قناة. يا رب يديمكم نعمة في حياتي يا رب. تعالوا نشوف النهارده الفيديو. الجمعة مبارك عنا، اولا جمعة مبارك عنا وعليكم يا حبايبي. وتمنى ما ننساش الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، ونذكر ربنا دايما في اليوم الجميل ده، عشان خاطر ذكر ربنا سبحانه وتعالى والصلاة على النبي بيطول العمر وبيكتر الرزق يا حبايبي. وما شاء الله حاجة جميلة جدا. يا رب ان احنا نذكر يومنا كده ونبدأ بالصلاة على النبي. ماشي، تعالى نشوف النهارده هنعمل فيديو جميل. النهارده هنعمل بسلة باللحمة يا حبايبي. يا رب دايما هنعمل ونحفظها من الزوال. الخضار اجى بقى كتر في الشتاء وما شاء الله حاجة جميلة جدا يا حبايبي، والله العظيم الخير كتير. بس يا رب الناس كده يعني هقول ايه، مش عارفة والله الخير كتير، بس احنا من اللي احنا بنعمله دوت الخير هيقل مننا والله. ربنا يديمكم نعمة في حياتي يا حبايبي يا رب. ماشي، تعالى نشوف الفيديو ده. النهارده بتكلم هنجيب اللحمه اهوت، وغسلناها وشطفناها شطفه واحده عشان جايه طازه من الجزار. وبعد كده يا حبايبي جبنا الميه الحله او بقى كبير كده، بنحط فيه ميه داخله على الخليانه اهيت. وبعد كده بنشطف اللحمه بتاعتنا شطفه واحده زي ما بقول لكم، وبنسقطها في قلب ايه الميه. انا على طول يا حبايبي لحمتي بعملها بالطريقه دي. انا كنت بشوحها الاول بمعلقه سمنه او زبده او معلقتين زيت، لكن دلوقتي انا بحاول بعملها بالطريقه دي يا حبايبي عشان تطلع شوربه جميله جدا. ما شاء الله لما بتحاول بتغلي بتدخل في الغليان كده، بتطلع الريمه بتاعتها دي، بنشيلها قبل ما نحط بهارات او اي منكهات للطعم يا حبايبي. بعد كده بنشيل بقى الريمه زي ما انتم شايفين كده في الفيديو. وبعد كده هنزل على ايه بقى بحبايه حبايتين بصل، وورقتين ثلاثه لورا، فلفل بسيط جدا عشان الشوربه ما تغمقش معانا. وطبعا ايه حبهان ومستكه يا حبايبي. ماشي، ونسيبها على نار هاديه جدا تاخد وتدي مع بعضها بقى، تستوي براحتها كده ما شاء الله. وبعد كده هنعمل بقى البسله الجميله بتاعتنا بقى، اللي هي الترند بتاع النهارده كده الجميل ده. ما شاء الله لونها جميل جدا، برتقاني في اخضر كده، لونها جميل حاجه تفرح والله. تعالوا يا حبايبي هنعملها بطريقه حلوه كده. النهارده جبنا راس توم ما شاء الله، دقناها كده دقه ناعمه كده ونعمناها، وقمنا حاطين معلقتين زيت او معلقه زبده حسب ما انت بتعملي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. وبننزل عليها بننزل على التومه دي بالبسله بعد ما تبقى شفافه كده وريحتها بتطلع. بننزل عليها بالبسله بتاعتنا، ونقلبها حوالي ايه ربع ساعه او 10 دقايق كده، تقلبتين معاها لما بحد ما بتدبل كده. وبعد كده بنبقى عاملين طماطم حمرا جميله زي ما انتم شايفين في الفيديو يا حبايبي كده. بننزل عليها بقى وبنهدى، بنحط ايه ربع معلقه سكر حسب البسله اللي عندك، نص او ربع. وبنحط بقى البهارات كمون وكزبره ناشفه، ويعني ايه والملح وربع من معلقه سكر عشان خاطر نعادل الحموضه، وورق لوري بقى وحاجات زي كده يا حبايبي. ماشي، بنسيبها تستوي على نار هاديه كده بقى. وبعد كده اللحمه تكون خشت في السويه بنسقطها في قلبها، بتقعد تغلي معاها شويه كده مع البسله عشان تاخد الطعم الجميل بتاع الصلصه الجميله ديت. ونسيبها تتسبك مع بعضها كده. يا رب يديمها نعمه عنا واحفظها من الزوال يا رب. لو وصلتوا معايا المقطع دي يا حبيبي حطوا لي كومنت حلو كده ولايك جميل يشجع الفيديو ده، وفعلوا زر الجرس عشان كل جديد يوصل مني باذن الله. واللي ما اشتركش في القناه بتاعتي يشترك يا حبايبي، دايما اشتراككم بيسعدني وبيفرحني. يا رب يديمكم نعمه عليا ويا رب كده. وتملي واقفين كده جنبي يا رب، وبتدعموني باللايكات وبالكومنتات الحلوه الجميله اللي بتفرحني وبتشجعني يا حبايبي. يا رب فيديوهات نول اعجابكم وتبقى عند حسن ظنكم. مع السلامه. الواحد لما بفكر في الكلام انا اعرف واقول ايه.